نور. وش اسمك انت؟ جمال بالماضي. جمال بالماضي. وانت؟ جمال بالماضي. اوب. وانت؟ جمال بالماضي. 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 اذا انتم كلكم وش؟ السلام عليكم اخواتي، كي راكم دايرين؟ j'espère راكم ملاح. هذا الفيديو vraiment فرحت بزاف، وهذه الرسالة اللي رسلتوها لي vraiment تعطيني encore plus القوة والطموح بان نفرحكم، وان شاء الله في المستقبل ان شاء الله يا ربي يا ربي نجحنا، وان شاء الله نفرحوا بلادنا ونخدموا بلادنا، وان شاء الله نكونوا مثل ليكم، ونتمنى لكم ان شاء الله التوفيق في حياتكم، وان شاء الله في القراية تاعكم، في الرياضة تاعكم. ورانا هنا هدفنا هذا هو نفرحوكم ان شاء الله يا رب. تهلاو في رواحكم وبارك الله فيكم وربي يحفظكم ان شاء الله. السلام عليكم.